أنا محمد بن صالح الدغباجي، ولدت من رحم هذه الأرض. كانت الرمال أول ما لمست قدماي، وكانت الحرية أول ما تنفست. تعلمت أن الخيل والرجولة صنوان لا يفترقان. رأيت الظلم مبكرا يمر أمام بابنا بوجوه غريبة. كنت أتدرب على التصويب، كأنني أعلم أن يوما سيأتي وأحتاج فيه لكل رصاصة. ألبسوني لباسهم ليعلموني كيف أقتل إخوتي، لكن كل هذا قريبا سينتهي وللأبد. كان الغضب يغلي في عروقي كالحمم. قررت أن أسرق سلاحهم من المخازن. 5 من رفاقي تبعوني، تركنا العبودية ورانا. نزعت ملابسهم العسكرية ورميتها. الآن استعدت هويتي، الآن أنا الدغباجي. لن نكون مجرد هاربين، سنكون كابوسا للمستعمر. نعم، سنقاتل حتى النهاية. انتظرناهم في صمت الجبال. كانت الرصاصة الأولى هي إعلان وجودنا. سلاحي لا يخطئ من يلمس أرضي بسوء. أدرك أن الصحراء لها أصحاب يحمونها. النصر له طعم العزة، والماء بعده أزكى. كنا نغني للوطن وللنساء اللواتي ينتظرن عودتنا. صارت الجبال بيتي، وصارت الصخور سادتي. وضعوا ثمنا لرأسي، ولم يدركوا أن رأسي لا يشترى. خذ الخبز يا ابني. دعوات الأمهات كانت أقوى من رصاصهم. حتى الطبيعة كانت تختبر صبرنا. كنا نقاتل كالأسود الجائعة للحرية. طرقت أبواب الإخوة في ليبيا، فالمصير واحد. وجدنا عندهم الصدر الرحب والسلاح الجاهز. هاجمونا في الصباح الباكر. لكننا لم نكن نائمين. اذهبوا أنتم، أنا سأبقى لأعلمهم درسا. العطش لم يقتلني، لكن الخيانة كانت تقترب. باعوني بقطع من الفضة وهم لا يعلمون قيمتي. استيقظت على وقع قيودهم، لا على صوت الرصاص. قبضوا علي الإيطاليين في ليبيا بعد الخيانة، وسلموني للفرنسيين في تونس. عدت إلى وطني مكبلا، لكن روحي ظلت حرة. حاولوا كسر إرادتي في الظلام، فكنت أرى الشمس في قلبي. لم أنطق بكلمة تضر رفاقي، فالموت أهون من الخيانة. ودعت الجبال بنظرة أخيرة، كانت تعرف أنني سأعود إليها كشهيد. سمعت زغاريد النساء، فعرفت أنني ذاهب إلى عرسي. كل خطوة كانت تقربني من ربي ومن وطني. لا تغطوا عيني، أريد أن أرى وجه الشعب وأنا أرحل. لا تحزنوا، فالدغباجي لم يمت، بل زرع فيكم 1000 دغباجي. الآن أنا حر كالصقر في سماء تونس. عاش الوطن، وعاشت ذكريات من ضحوا لأجله.